هللويا. بارك اسم الرب. إلهنا عظيم. لازم نتعود على التسبيح يا أسامي عشان بكرة في السماء نقدر نسبح هيك بصوت قوي. أمين أبو جوجس. هللويا. ما نخجل أمام الرب لأن الكنيسة المسيح في السماء راح نسبح مع بعضنا البعض ونعيش مع بعضنا البعض. ما بيصير حدا يكون زعلان من الثاني، لأنه الزعلان ما راح يفضل ينوجد في مكان كله قداسة وكله طاهر. فإذا في حدا زعلان لازم يغفر. أمين؟ نطلب غفران مثل ما الرب يسوع غفر للجميع، لازم نغفر لبعضنا البعض. اليوم راح نحكي كمان عن معجزة من معجزات الرب يسوع المسيح، هي معجزة صيد السمك الوفير. إذا تحبوا تفتحوا معي على إنجيل لوقا الإصحاح 5 من عدد 1 لعدد 11. لوقا 5 من 1 لعدد 11. وإذ كان الجمع يزدحم عليه ليسمع كلمة الله واقفا عند بحيرة جنيسار، فرأى سفينتين واقفتين عند البحيرة والصيادون قد خرجوا منهما وغسلوا الشباك. فدخل إحدى السفينتين التي كانت لسمعان وسأله أن يبعد قليلا عن البر، ثم جلس وصار يعلم الجموع من السفينة. ولما فرغ من الكلام قال لسمعان أبعد إلى العمق والقوا شباكهم للصيد. فأجاب سمعان وقال له يا معلم قد تعبنا الليل كله ولم نأخذ شيئا، ولكن على كلمتك ألقي الشبك. ولما فعلوا ذلك أمسكوا سمكا كثيرا جدا فصارت شبكتهم تتخرق. فأشاروا إلى شركائهم الذين في السفينة الأخرى أن يأتوا ويساعدوه، فأتوا وبلغوا السفينتين حتى أخذتا في الغار. فلما رأى سمعان بطرس ذلك خر عند ركبتي يسوع قائلا اخرج من سفينتي يا رب لأني رجل خاطئ. إذا اعترته وجميع الذين معه دهشة على صيد السمك الذي أخذوه. وكذلك أيضا يعقوب ويوحنا بن زبدي اللذان كانا شريكي سمعان. فقال يسوع لسمعان لا تخف، من الآن تكون تصطاد الناس. ولما جاءوا بسفينتين إلى البر تركوا كل شيء وتبعوا. هللويا. معجزة صيد السمك الكثير. في العهد الجديد يوجد معجزتين لصيد السمك الكثير. معجزة حصلت في بداية خدمة يسوع المسيح عندما دعا بطرس ليكون صياد للناس، دعاه للخدمة. وأيضا يوجد معجزة أخرى حصلت بعد قيامة الرب يسوع المسيح من بين الأموات، والتي فيها أوكل لبطرس رعاية غنمه وقطيعه. هناك طبعا أحداث متشابهة بين هذه القصتين ولكنهما منفصلتين تماما. يتحدث هنا أحبائي عن منطقة مشهورة بصيد السمك، كانت مهنة موجودة في ذلك الزمان بكثرة. وعلى الأقل يوضح لنا الإنجيل أن هناك 4 من تلاميذ الرب كانوا يشتغلون بهذه المهنة، هم بطرس وأندراوس ويعقوب ويوحنا بن زبدي. سنتكلم عن 3 نقاط في هذه المعجزة: الجو العام للمعجزة، بعدين المعجزة نفسها، ثم نتائج هذه المعجزة العظيمة التي أحدثها الرب يسوع المسيح. الجو العام. نرى هنا جمع كثير جاءوا حوله لكي يسمعوا كلمة الله عند بحيرة جنيسار. بحيرة جنيسار هي نفسها بحيرة طبرية أو بحر الجليل. وهناك كان جمع كثير وكبير جدا. يبدو أن هذا الجمع بسبب الكثرة لم يستطيعوا أن يسمعوا جيدا من الرب يسوع المسيح، أو ربما
لم يستطيعوا أن يشاهدوه وهو يتكلم. لذلك قرر أن يدخل إلى إحدى السفينتين في البحيرة، السفينة التي كانت في بطرس، واستخدم هذه السفينة لتكون منبرا لكي يتحدث عن ملكوت الله، وأيضا يصطاد الصيد الحقيقي المعين للحياة الأبدية. ليس فقط منبر الكنيسة هو المكان الذي نتحدث فيه عن كلمة الله أبدا. الرب يسوع استخدم الجبال عندما أغلقت في وجهه أماكن العبادة والمجامع، استخدم الطرقات وتحدث عن محبة الله. استخدم الجبال، الموعظة على الجبل أجمل ما قيل كان على الجبل. استخدم البيوت والمنازل لكي يتحدث عن محبة الله، واستخدم السفينة. كل مكان هو نستطيع أن نعلن رسالة الله ومحبة الله، لأن هناك الكثير تابوا وتغيرت حياتهم خارج نطاق العبادة، في شوارع وفي السجون وفي أماكن متعددة. في قصة حقيقية واقعية حصلت تتحدث عن شاب هو ابن قسيس. هذا الشاب كان في يوم من الأيام طفلا يداوم على مدارس الأحد ويحضر كل شيء في الكنيسة ومداوم رسمي، وسمع الآلاف من العظات من والده. عاش في أجواء روحية، لكن حياته لم تتغير. كان قاسي القلب يعيش وسط العالم. في يوم من الأيام وهو شاب ذهب إلى ملهى، وفي الملهى أحبائي عندما تكلم لنا عن اختباره، أنا سمعت اختباره في بيروت، فقال الرب كلمني في داخلي قال لي يا فلان هذا المكان ليس مكان. قال فبكيت. الرب استخدم هذا المكان الملهى لكي يبكت هذا الإنسان الذي لم يتبكت طوال فترة حياته في الكنيسة وفي كل مكان. فقال بكيت بكاء مرا وخرجت من الملهى وقررت أن أتبع الرب يسوع المسيح. فتغيرت حياته، وهذا الإنسان بعدها صار قسا وخادما للرب، واليوم هو ساكن في بيروت ويخدم الرب بكل أمانة وإخلاص، لأن الرب استخدم مكان في نظرنا مكان غير مناسب. لهذا السبب أحبائي كل مكان متاح يجب أن نستخدمه منبرا لكي نعلن محبة المسيح. ما في مكان محصور علينا، كل مكان أحبائي يجب أن نعلن فيه محبة الله. في شخص ثاني كمان، هذا الشخص داوم لمدة 30 سنة على الكنيسة. كان ملتزم مداوم يقوم بكل واجباته الدينية، لكنه كان بعيدا في مسلكه عن المسيح. هو مسافر لأوروبا بالمطار، التقى مع أحد المؤمنين فتحدثوا معا وكلمه عن محبة المسيح وخلاص المسيح. هذا الإنسان انهار أمام هذه المحبة، وفي المطار قرر أن يغير حياته ويصبح تلميذا حقيقيا للرب يسوع المسيح. فقال لهذا المؤمن اللي عم يحكي له، قال صار لي أنا 30 سنة أداوم على الكنيسة وأقوم بكل التزاماتي وواجباتي، لكن الآن تغيرت حياتي. فالرب استخدم أحبائي المطار منبرا لكي يتحدث عن محبته ويجذب الناس إليه. لهذا السبب أحبائي ليس هنا المنبر هو المكان الوحيد الذي نعلن فيه محبة الله. كل مكان نستطيع أن نعلن رسالة المسيح بلا خجل، لأن إلهنا هو إله جذاب، هو الذي يجذب الناس أحبائي، وليس منبرا مثل هذا. اثنين، المعجزة. بعد ما استخدم
الرب السفينة يتحدث عن محبة الله وملكوت الله. قال لسمعان: ابعد إلى العمق والقي الشباك. فجاوبه بطرس: يا رب، لقد تعبنا الليل كله ولم نصطاد شيئا. لاحظوا في عندنا 3 ظروف صعبة. أولا فشل في الصيد، فشل. 2 الوقت غير مناسب، الليل كله يعني وصلوا لمرحلة متقدمة من الليل. 3 هو تعب الجسد، يقول تعبنا الليل كله، تعبنا الليل كله ولم نصطاد شيء. 3 ظروف صعبة تمنع هؤلاء الناس لكي يقوموا بصيد السمك. لكن الرب أراد أن يعلم بطرس والتلاميذ أن الظروف الخارجية لا تقرر، لا تصنع قرارات للمؤمن. الرب أراد أن يعلمهم أنه يحتاج إلى اتكالهم عليه وليس إلى ظروف خارجية تساعده لكي يقوم بمعجزة. الرب أحبائي كان لديه بصيرة ثاقبة، بصيرة روحية، يعرف من خلال بصيرته أين يوجد السمك. أراد أن يعلم تلاميذه لكي يكون لديهم هذه البصيرة الثاقبة بعين الإيمان، يرون ما لا يرى. هذه البصيرة الروحية أحبائي التي نحتاجها جميعا لكي نستطيع أن نستمر في الحياة. الحياة ملآنة بالأزمات والظروف الصعبة ننحني أمامها، ولكن عندما ننظر بعين الإيمان وبالرجاء الذي لنا في المسيح، عندها نستطيع أن نتابع مسيرتنا ونستمر في الحياة. هذا ما أراد الرب يسوع أن يعلمه للتلاميذ ويعلمه أيضا إلينا اليوم. الكثير على مر التاريخ رأوا تفاحة تسقط من الشجرة، في كثير ناس وشافوا برتقال ورمان يسقطون، طبيعي عادي. ولكن نيوتن وحده من كان لديه نظرة ثاقبة لكي يستنتج أن سقوط هذه التفاحة ليس عشوائي. بنظرته الثاقبة اكتشف قانون الجاذبية، قال هذه التفاحة سقطت فإذا هناك جاذبية أرضية. يا سلام! لماذا لم يكتشف الآخرون هذا الحدث أو هذا القانون؟ بسبب النظرة الطبيعية غير الثاقبة. هناك أحبائي كثير منا يمرون بظروف صعبة أمنية واقتصادية ومرضية متعبة جدا، مثل الجبال ينحنون أمامها. ولكن المؤمن فقط الذي لديه نظرة روحية، نظرة إيمان، هو الذي ينحني أمام الله فتنحني أمامه الجبال. أمين؟ عندما ننحني بالإيمان وبتواضع ويكون لدينا نظرة إيمان، عندها نستطيع أن نتسلق الجبال لأنها تنحني أحبائي أمام إيمان رجال عظام مثله. بولس الذي مر بأصعب الظروف أحبائي، كان فقير وكان مرضان، كان عنده شوك وما كان عنده بيت، في الشوارع مضطهد، في السجن متألم مذلول. ولكن يعلمنا أحبائي في رسائله أن كان لديه رجاء في الحياة الأبدية، وهذا الرجاء الذي له الثابت، نظرته الثابتة الروحية جعلته يستمر ويكون من أروع الرسل الذين ربحوا العالم بالمسيح. لم ينحني أمام الجبال، انحنى أمام الرب، فانحنت كل المصاعب أمامه واستطاع أن يتجاوزها ويجتازها. قال بطرس: طيب يا رب،
صحيح تعبنا وفي ظروف صعبة، ولكن على كلمتك ألقي هذه الشر. يا سلام، شو الإيمان الجميل! بطرس كان في كفر نحوم عندما الرب يسوع بكلمة أخرج الأرواح النجسة، يعني شاب. وأيضا كان في بيت حماته لما الرب يسوع انتهر الحمى التي في حماته بكلمة، فعرف أن الرب يسوع مصدر ثقة، عشان هيك قال على كلمتك ألقي هذه الشبكة. ونحن اليوم أحبائي الرب وثق لنا بواسطة الوحي المقدس الكثير من الأحداث التي توضح لنا مدى فعالية كلمة الله التي غيرت أناس خطاة مقيدين نقلتهم من الظلمة إلى النور، والتي غيرت شعوب وجعلتهم أحرار. وثق لنا هذا الوحي لكي تصل إلينا كلمة الله حتى يكون لدينا رجاء. في كثيرين أحبائي ممن تعبوا في الحياة، ظروف صعبة، استسلموا لليأس واكتئبوا وقرروا بإرادتهم المسلوبة أن يكونوا خانعين منحنين أمام هذه الجبال والظروف الصعبة. لكن اليوم الرب يريد أن يقول لنا ويفتح لنا بهذا الأمل. ظروف غير مواجهة بالمقاييس البشرية لا يمكن. مظبوط؟ في ظروف صعبة لا يمكن أن تحل هذه العقد. لا يوجد أي مؤشر بشري ولا منطق بشري يقول لك تستطيع أن تتجاوز المصاعب التي تمر فيها. لكن الرب يقول لك اترك الظروف الخارجية، على كلمتي ليكن رجاء. أنت تعبان، مرضان، أنا منهار اقتصاديا، يا رب فشلت كثير وتعبت كثير وحاولت كثير لكن ما بقدر. اليوم الرب يقول لك يا ابني يا بنتي، الظروف الخارجية ليس لها قيمة لديك. أنا محتاج إلى ضعفك لكن بإيمان. أنا محتاج أن تنحني وتتواضع بإيمان. أنا أفتح اليوم لك باب الرجاء، فلا تستسلم لأي يأس ولأي فشل ولأي جبل مهما كان عظيم. إلهنا عظيم أحبائي، يريد لنا أن يقول أنا رحوم، أفتح لكم أبواب الرجاء من جديد. لهذا السبب أحبائي يجب على المؤمنين أن لا يستسلموا ولا ينحنوا أمام هذه الجبال. أطاع التلاميذ الرب، يقول فصارت شبكتهم تتقطع من كثرة السمك وطلبوا مساعدة السفينة الأخرى، جاءوا وساعدوهم لكي يقسموا هذا الوارد أو هذه الأسماك الكثيرة التي اصطادوها. على الصعيد الروحي ممكن نعمل كثير لكن ما نصطاد، ما ننجح في الصيد. لازم الرسول بولس لم يستطع أن يربح انسباءه حسب الجسد. بولس فشل في ربح أهله للمسيح، لكنه لم يفشل في خدمته، بل جال العالم معظمه وربح الكثيرين للمسيح. لم يفشل. والرب نفسه أيضا فشل في البداية في ربح المجتمع الذي عاش فيه وأيضا إخوته، لكنه ربح العالم من تأثيره وفدائه. لهذا هذا درس لنا أحبائي، حتى إذا فشلنا في شيء ما فالله قد أعد لنا أمورا أخرى. النقطة الثالثة والأخيرة هي النتائج. مكتوب خر بطرس على ركبتيه وقال
اخرج من سفينتي يا رب لأني رجل خاطئ. شعر بأنه في الحضرة الإلهية وأنه غير مستحق أن يكون مع المسيح. هذا الموقف جميل جدا. هو موقف أيضا قائد 100 الذي قال لست مستحقا أن تدخل تحت سقفي. وكذلك موقف أشعياء في الإصحاح 6 عندما قال ويل لي أني قد هلكت لأني إنسان نجس الشفتين لأن عيني قد رأتا الملك. الرب يبحث عن هذا النوع الذي يعترف بضعفه وخطاياه، يشعر أنه مريض يحتاج إلى طبيب. هذا الشعور مهم محوري في خدمتنا أحبائي لكي لا نتكبر، ويجب أن يرافقنا هذا الشعور طوال حياتنا، طوال فترة خدمتنا على الأرض، لأننا خطاة حتى لا نستمر ونستقل بدون المسيح. يجب أن يرافقنا هذا الشعور حتى نعرف أن كل الثمار التي نجنيها في خدمتنا لا نستطيع أن نأخذها بدون المسيح. قال الرب يسوع لسمعان لا تخف. اعتقد اليهود خاصة من خلال فكر العهد القديم أنه لا أحد يرى الله ويعيش، وكذلك عندما شعر الشعب القديم أنه في حضرة الله مكتوب ارتعدوا ووقفوا من بعيد وقالوا لموسى تكلم أنت معنا فنسمع ولا يتكلم معنا الله لئلا نموت. هذا الشعور أحبائي، مشان هيك الرب يسوع قال لهم لا تخافوا، وقال لبطرس لا تخف، من الآن تكون تصطاد الناس. غير الرب خدمته ومهنته من صيد السمك الذي يأكلونه لصالحهم إلى صيد الناس الذي يكون لصالح مجد الله. السمك الذي تصطاده فيموت، أما الناس تصطادهم ليحيوا. هذا هو إلهنا أحبائي. إلهنا يأمرنا أن نصطاد بالمحبة والإقناع والحوار والحكمة الإلهية. أما إله المتطرفين فيأمرهم أن يصطادوا بالعنف والسيف والدمار والقتل. إلهنا يأمرنا أن نصطاد، وعندما لا يقبلون أن يدخلوا ضمن هذا الصيد وضمن الشبكة يأمرنا أن نحبهم. من لا يقتنع بتفكيرنا يعلمنا إلهنا أن نحب بدون شروط، بينما إله المتطرفين يعلمهم من لا يقبل يجب أن يقتل. لماذا يفعل ذلك؟ لأن إلههم غير مؤثر، لا يملك السلطان، لا يملك الجاذبية، لهذا يملك العنف والدمار. إله المتطرفين يأمرهم بالقيام بعمليات انتحارية وتفجيرات. إلهنا يعلمنا أن نقوم بعمليات جراحية، نرمم ونساعد الناس لكي يشفوا من جروحهم. هذا هو إلهنا أحبائي، إله مميز واثق من نفسه، فهو يطالبنا أن نصيد بالحب. أخيرا مكتوب تركوا كل شيء وتبعوا. وهنا نقطة هامة جدا، وهي أنهم في قمة نجاحهم تركوا كل شيء. لم يقل بطرس أنه يا رب انتظر قليلا حتى أبيع هذا السمك الذي أملكه لكي أربح قليلا، أو أغير هذه الشبكة القديمة الشباك التي أصطاد فيها، أو أغير سفينتي. يا رب انتظر قليلا حتى أحل
مشاكل المادية، أبدا، ترك كل شيء أحبائي وتبع الرب. هذا مهم جدا لحياتنا. أحيانا الرب يدعو واحد إلى الإيمان فيقول يا رب أنا لساتني شاب، انتظر قليلا حتى أصبح عجوز فأنا في قمة شبابي، دعني أستمتع. أو واحد في منصب وعنده مجد وشهرة يقول يا رب لو سمحت خليني حتى أستقيل من مهنتي، فأنا لا أستطيع أن أرضي العالم وأرضيك، فخليني شوي أستقيل. وما بنعرف إذا الرب رح يستناه حتى يستقيل واللي ياخده وهو في قمة مجده. لهذا السبب الرب يدعو، عندما يدعوك في أي وقت يجب أن تكون مستعد أن تنزع كل ما يعيق خدمتك وتبعيتك للرب يسوع المسيح. طبعا هذا لا يعني أننا يجب أن نترك أعمالنا وأشغالنا ونلتحق بالرب يسوع المسيح، أبدا. هنا دعوة خاصة لبطرس وللتلاميذ، ولكن عندما يدعونا للخدمة وللإيمان وأن نعمل في حقله يجب أن لا نسمح لأي عائق يقف في طريق خدمتنا. وهنا أيضا لم يتركوا الصيد، والدليل على ذلك أنه في يوحنا 21 يوضح أنهم كانوا يصيدون عندما جاء الرب يسوع المسيح وظهر لهم بعد القيامة، لكن المقصود أنهم تركوا هذه المهنة التي تأخذ كل وقتهم لينشغلوا في خدمة الرب يسوع المسيح. فإذا نتعلم من خلال هذه المعجزة في هذا المساء أن أي مكان قد يكون منبرا لنستخدمه حتى نتكلم عن محبة المسيح، ليس فقط منبر الكنيسة. وكذلك نتعلم أن هناك ظروف صعبة غير مؤاتية، كل المؤشرات تدل أنك لا تستطيع أن تتجاوز الصعاب، لكن يسوع يعلمنا اليوم، يفتح لنا باب الأمل، يطلب منا أن ننحني أمامه لكي تنحني الجبال أمام إيمان المؤمنين. لا شيء يصعب، لكن علينا أن نلقي رجاءنا على كلمة الرب الحية. وكذلك النقطة الثالثة من النتائج أن بطرس شعر بضعفه وبخطاياه أمام الحضرة الإلهية. نتعلم أحبائي أن هذا الشعور يجب دائما أن يرافقنا. كلما اقتربنا من كلمة الله كلما شعرنا أننا لا شيء ونحتاج إلى تطهير دائم لكي لا نتكبر. آمين. خلونا نحن أمام الرب ونصلي.